مرحبا، اليوم حبيت اصور لكم تصوير الجراج مالتنا. هذول الخلفات. ان شاء الله يعجبكم التصوير. هذا الكاشي. صوري صوري. هسه. من البداية التصوير. لا، هيك احسن. من الصب كانت ايه. حتى شنو؟ احسن ان شاء الله اليوم ان شاء الله. ان شاء الله. إيه، ترى. بدأ يستمر، لا؟ اي. مو اشتغل. هو كلش. لا، بعد ما صار دقيقة. ايه. ان شاء الله التصوير يعجبكم. صوت تخليه احسن. ما في. صوت تنزل؟ اي. ما ادري والله. وانا حبيت اصور لكم الجراج. ايه، صور صور. مال البيت مالتنا، بقوا بس الجراج كملنا. يلا باي، مع السلامة.